Every day I have the blues. Every day. من السفارة الفرنسية في بيروت إلى ساحة سمير قصير وسط العاصمة اللبنانية، حضر السفير الفرنسي باتريس باولي مع جيتاره ليعزف ويغني احتفالا بيوم الجاز العالمي بعيدا عن أروقة السياسة. أحب الموسيقى وأحب كل الفرص لي يعني نجتمع حول موسيقى، ولو موسيقى أكثر، حروب أقل وجدل أقل، فأفتكر أنه هذا يعني فرصة طيبة لكل اللبنانيين. وكشخص يعني أنا مسرور جدا بالمشاركة في هذه السهرية. يوم الجاز العالمي حددته منظمة اليونسكو في 30 من شهر أبريل، وللعام الثاني على التوالي تحتفل بيروت بهذا اليوم بمشاركة فرق محلية وعازفين ذاع صيتهم على مسارح الجاز اللبنانية. بلش الجاز بالمستويات اللي هي بسيطة وفقيرة بكل بلدان العالم، وهاللغة اتطورت بيناتهم، وحبت انه يكون انه اليونسكو انه هيدي تكون لغة الحوار بين الشعوب كلياتها، وتجمع الشعوب مع بعضها، وتجمع ال culture يعني ال cultures كلياتها مع بعضها والعوايد. عروض موسيقية أعادت اللبنانيين إلى خمسينيات القرن الماضي، استمتعوا من خلالها بمعزوفات مزجت بين الجاز والبلوز وغيرها من النغمات الأمريكية الأفريقية. رح نعزف موسيقى البلوز والجاز وال funk وال rock، يعني خليط من كذا موسيقى، متخصصين بالبلوز بس دايرينها شوي funk. اليوم نحن عم نعزف مع ال big band، ال jazz big band تبع الكونسرفاتوار، تبع الكونسرفاتوار الوطني اللبناني، اللي هي مؤلفة مبدئيا أغلبيتها من عازفين بالكونسرفاتوار، في منهم بيعزفوا مع الأوركسترا الوطنية، وفي عدد من العازفين كمان من برات الكونسرفاتوار اجوا تكتمل العدد الكامل. The name of the band Shango Band. اسم الفرقة شونغوا، وهي فرقة موسيقية برازيلية تغني أشهر الأغاني البرازيلية بألحان السامبا. ولم تغب النغمات الشرقية عن ليالي بيروت. فحل المؤلف الموسيقي شربل روحانا ضيف شرف ليعزف الجاز على طريقته. ملفت الليلي أنه أنا مشاركتي كعازف عود، يعني مقطوعة اشتغلتها توزعت من موزع أمريكاني إريك ريتشاردز ل big band، يعني عود مع big band. هيدي الشيء الجديد والشيء الحلو. الاحتفالات الموسيقية التي بدأت هذا العام بيوم الجاز العالمي ستستمر في بيروت مع أعياد مقبلة للموسيقى. يوم عالمي احتفالا بموسيقى الجاز شارك اللبنانيون في إحيائه وسط بيروت، تزامنا مع احتفالات شهدتها عواصم العالم. من بيروت، غنوة يتيم، العربية.